دابا غادي نشوفو ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de plus l'infini. Donc l'expression ديالنا هي x à la puissance 3 plus x carré moins x moins 1 sur x carré. Donc limite au voisinage de l'infini d'une fonction rationnelle, c'est la limite de la quotient ديال les termes de plus haut degré. Donc هذا polynôme x3 x à la puissance 2 moins x moins 1, donc هذا polynôme. Donc هذا polynôme x carré. Donc la fonction ديالنا كاملة هذه fonction rationnelle لأن عندي polynôme عندي polynôme. Donc fonction rationnelle limite au voisinage de l'infini كنشدو les termes اللي عندهم أكبر أس الفوق واللي عندهم أكبر أس لتحت. دونك غادي نشدو x3 ونقسموها على x كاري والليميت في بلس لانفيني ديال x3 sur x كاري هادي إلا خليناها هكدا سيت اون فورم انديتيرميني. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نسامبليفي. دونك ما تخليلوش ليكسبريسيون بحال هاد الشكل وتجي تنقز هنا وتقول له لا ليميت ايكالا بلس لانفيني. نو، خصنا نسامبليفيو ليكسبريسيون، نسامبليفيو ب x كاري ياك، وغادي تبقى لنا x. Donc limite ديال x au voisinage de plus l'infini, ça va donner plus l'infini. دابا هنايا هاد لا ليميت واش نقدروا نديرو انتربريتاسيون جيومتريك؟ ما نقدروش. بصح واش كاين اون برونش انفيني؟ كاينه. دونك باش نلقاو هاد لا برونش انفيني خصنا نزيدو نحسبو شي حوايج اخرين غادي نشوفوهم بعد ما نحسبو الليميت ديال اف دو اكس au voisinage de moins l'infini. دونك الليميت ديال اف دو اكس au voisinage de moins l'infini غادي تولي دير نفس العملية لأن هاديك لا فونكسيون ديالك ما تغيرتش x à la puissance 3 plus x carré moins x moins 1 divisé par x carré. قلنا فونكسيون راسيونيل منين تحسب لها الليميت غادي تاخد غير دوك لي تيرم اللي عندهم أكبر أس ودير الخارج ديالهم غادي تعطيك ليميت au voisinage de moins l'infini غادي تعطيك x à la puissance 3 divisé par x carré. وبعد ما تسامبليفي غادي تلقى الليميت ديال x. دونك الليميت ديال x tend vers moins l'infini غادي تعطيك بيان سور غادي تعطيك moins l'infini. دونك لقينا بلي أن ليميت ديال f de x ليميت ديال f de x au voisinage de moins l'infini خرجت لنا moins l'infini. واش كاين هنا انتربريتاسيون هنايا جيومتريك؟ ما كايناش. مازال ما نقدرش نقولوا واش كاينين برونش انفيني. نعم كاينين برونش في الانفيني لان x تون فيغ موان لانفيني و f دو x تون فيغ موان لانفيني. بصح قبل ما نفوتو للانتربريتاسيون وكيفاش نقلبوا على برونش انفيني هنا او فوازيناج دو بلس انفيني و فوازيناج دو موان لانفيني نقدروا نديروا واحد الحاجه هي انه ملي كتحسب الليميت ديال f de x au voisinage de l'infini وتلقى l'infini غادي تمشي لا كورب ديال لو روبير ديالك وغادي دير واحد الكروا يا اما في هاد الانكار ديال لو بلون ولا في هاد لا ريجيون ولا في هاد لا ريجيون ولا في هاد لا ريجيون. دابا وقتاش دير هاد الكروا هنا؟ ما معنى بعد ديجا هاد الكروا هنا يعني لا كورب خصها ترسم في هاد لو كوتي في هاد البلاصه هادي. كيفاش غادي ترسم؟ من بعد غادي نشوفو كيفاش ترسم. مي كتعرف بلي ان لا كورب غادي تكون هنا الا كانت عندك ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de plus l'infini خرجت لك بلس لانفيني. دونك الا خرجت لنا هاد لا ليميت خرجت لنا بلس لانفيني كنجيو ندير واحد الكروه هنايا. الا خرجت لنا الليميت ديال اف دو اكس au voisinage de plus l'infini خرجت لك موان لانفيني غادي تجي هنا لتحت ودير واحد الكروه يعني لا كورب غادي ترسم هنا. كيفاش غادي ترسم قلنا غادي نشوفو من بعد. وإلا كانت ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de moins l'infini خرجت لك بلس لانفيني غادي دير واحد الكروه هنا في هاد لا ريجيون هادي ولا كورب غادي تجي ترسم هنا. وإلا كانت لا ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de moins l'infini خرجت لك موان لانفيني. دونك لا كورب غادي ترسم في هاد لا ريجيون هادي.
دونك غادي راك عارف علاش غنديرو ديك الروا هنا وهنا، لأن إكس كنشوفوه في لاكس دي زابسيس ياك، و اف دو إكس غادي نشوفوها في لاكس دي زوردوني، دونك إكس طون فيغ بلوس لانفيني اف دو إكس طون فيغ بلوس لانفيني، دونك غادي تكون هنا. و إلا كان إكس طون فيغ بلوس لانفيني و اف دو إكس طون فيغ موان لانفيني، عندك هاد لا ليميت، دونك لا كورب غادي ترسم هنا. و إلا كان إكس طون فيغ موان لانفيني و اف دو إكس طون فيغ بلوس لانفيني، دونك عندك هاد لا ليميت غادي ترسم هنا لا كورب. و إلا كان إكس طون فيغ موان لانفيني و اف دو إكس طون فيغ موان لانفيني، دونك عندك ليميت اف دو إكس موان لانفيني كرا موان لانفيني، دونك لا كورب غادي ترسم هنا. الوغ حنا شنو عندنا في هاد ليكزارسيس ديالنا؟ عندنا ليميت اف دو إكس أو فوازيناج دو بلوس لانفيني إيكالا بلوس لانفيني. دونك حنا ملي غادي نرجعو لو روبير ديالنا فين كنا كنمشيو كنخدمو قبيله، غادي دير واحد الكروا هنا. علاش؟ لأن إكس طون فيغ بلوس لانفيني و الليميت ديال اف دو إكس كتساوي بلوس لانفيني. دونك و عندنا الليميت ديال اف دو إكس أو فوازيناج دو موان لانفيني خرجت لنا موان لانفيني، يعني فين غادي نرسمو لا كورب، دونك لا كورب غادي ترسم هنا لتحت هنايا. علاش؟ لأن إكس طون فيغ موان لانفيني و الليميت خرجت لنا موان لانفيني، دونك غادي تجي هنا في هاد لا ريجيون و راك بغيت ترسم هنا في هاد لا ريجيون هادي. و بويسك حنا قبيله درنا هنا لا كورب هنا، دونك لا كورب غادي ترسم في هاد لا ريجيون هادي، في هاد لابارتي هادي. و فوازيناج دو بلوس انفيني لا كورب غادي ترسم في هاد لا ريجيون هادي. واش غادي يكون عندها اون اسامبتوت ولا برونش بارابوليك، دونك خصنا نفوتو من فوتو نحسبو ليميت اف دو إكس على إكس. نحسبو ليميت اف دو إكس على إكس، دونك هنا غادي تلقى 3 كا، يا إما غادي تخرجلك لانفيني، في هاد الحالة غادي تكون عندك برونش بارابوليك دو ديريكسيون أو إيغريك، يا إما تخرج عندك زيرو، في هاد الحالة غادي تقولو سي اف أدمي إون برونش بارابوليك دو ديريكسيون أو إكس. و إلا خرجتك أن نومبر غادي تزيد تحسب، دونك نشوفو حنا وشنو غادي يعطينا هنايا ومن بعد نناقشو. دونك اف دو إكس سي كوا؟ إكس على بويسونس 3 plus x carré moins x moins 1 divisé par x carré. Donc on a f de x divisé par x. Donc mais qu'est-ce qu'on indique a la b tout divisé par c. Donc directement on indique a divisé par b fois c. Donc il y a maintenant a divisé par b, le tout divisé par c. Donc il y a a divisé par b fois c. يعني غتكون عندك ليميت ديال x cube plus x carré moins x moins 1 divisé par x à la puissance 3. علاش x carré fois x c'est x à la puissance 3. Donc toujours هاديك غادي تعطيك بولينوم على بولينوم، دونك تاخد هادوك لي تيرم اللي عندهم كبر أس، دونك غادي تعطيك ليميت ديال x à la puissance 3 divisé par x à la puissance 3. وهنا غادي تسامبليفي تبقى لك 1، دونك 1 عطاتني ان نومبر، ما عطاتنيش بلوس لانفيني وما عطاتنيش زيرو، مي عطاتني ان نومبر، وهاد لو نومبر إلي ديفيرون دو زيرو. دونك مين تحسب ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de l'infini، دونك ملي غادي تحسب هادشي حنا درناه قبل، ملي غادي تحسب ليميت ديال اف دو اكس au voisinage de l'infini، هنا عندنا بلوس لانفيني وتلقى لانفيني، حنا لقينا بلوس لانفيني. منين تلقى هاد الشكل نتاع الليميت ما عندكش ما تقدرش دير لانتربريتاسيون، كاين لا برونش انفيني بصح ما تقدرش دير لانتربريتاسيون. دونك شنو غادي دير؟ غادي تمشي تحسب ليميت اف دو اكس على اكس. دونك هاد ليميت اف دو اكس على اكس قلنا فيها 3 كا،
حنا طحنا في لو تخوازيام كا ملي غادي تعطينا ان نومبر دونك في هاد الحالة شنو دير؟ غادي تمشي تحسب ليميت ديال اف دو اكس موان ا اكس. شكون هو هاد ا؟ هو هاد لو نومبر اللي خرج لك هنا ملي حسبت ليميت اف دو اكس على اكس. دونك ال A عندنا هو واحد، يعني غادي نحسبو الليميت voisinage de plus l'infini ديال x à la puissance 3 plus x carré moins x moins 1 divisé par x carré moins 1 fois x. هاد ال x هاد ال A هو 1 دونك 1 fois x ها هي. دونك باش نحسبو هاد الليميت غادي نوحدو المقام. دونك غادي نديرو x3 plus x carré moins x moins 1 غادي نضرب x carré fois x يعني moins x à la puissance 3 donc le tout divisé par x carré. donc إلا شدت في البسط خاصك تسامبليفي في البسط غادي تلقى في النوميراتور غادي تلقى بلي أن عندك moins x à la puissance 3 ها هي وعندك x à la puissance 3. donc après simplification اش غادي تلقى؟ غادي تلقى x carré moins x moins 1 divisé par x carré. نفس الشيء دائما هنا بولينوم دوغري 2 هنا عندك بولينوم دوغري 2 ملي غادي تحسب ليميت في بلوس لانفيني ولا موان لانفيني غادي تعطيك ليميت دو x carré divisé par x carré les termes de plus haut degré. donc هادي غادي تعطينا 1 علاش x carré sur x carré c'est 1. دونك هاد لو نومبر سميتو بي هذا بي. دونك إلا كانت عندي الليميت دو اف دو اكس او فوازيناج دو لانفيني خرجت لي لانفيني قلنا نعاودو ما نقدروش نديرو انتربريتاسيون بصح عندي برونش انفيني. دونك باش نلقى هاد لا برونش انفيني خصني ندوز من نحسب الليميت اف دو اكس على اكس. حسبنا الليميت اف دو اكس على اكس قلنا كاين 3 كا يا اما تعطيك لا ليميت لانفيني بلوز او موان لانفيني ولا تعطيك زيرو ولا تعطيك ان نومبر ا. دونك عندك 3 كا. هنا كتعطي لانتربريتاسيون هنا كتعطي لانتربريتاسيون بصح هنا ما تقدرش تعرف. دونك ها هي طاحت هنا عندنا ا وهاد الا راه ديفيرون دو زيرو. دونك إلا حسبت ليميت اف دو اكس على اكس ولقيت ا في هاد الحالة قلنا ما غاديش تقدر تعطي لانتربريتاسيون. لانفيني تعطي لانتربريتاسيون في الزيرو تعطي لانتربريتاسيون بصح إلا خرجت لك ما تقدرش تعطي لانتربريتاسيون خاصك تزيد تحسب. اشنو غادي تحسب؟ غادي تحسب ليميت اف دو اكس موان ا اكس. هنا ملي غادي تحسب غادي تطيح في دو كا يا اما طيح في بلوز او موان لانفيني وهذا غادي نشوفوها في اكزارسيس من بعد اكزارسيس واحد اخر ولا تطيح في بي. دونك حنا طحنا في بي. دونك ليميت اف دو اكس في لانفيني خرجت لانفيني ليميت اف دو اكس على اكس خرجت لنا ا. دونك مشينا حسبنا ليميت اف دو اكس موان ا اكس ملي حسبناها خرجت لنا ان نومبر. دابا شنو تقدر تقول؟ تقدر تقول بلي ان سي اف ادمي une asymptote oblique d'équation y égale ax plus b c'est-à-dire y égale هاد ال A هذا اللي لقيتو هنا هو هاد ال A اللي خرج هنا في الأول. هاد ال A هذا هو لو A ديالك يعني 1 fois x c'est-à-dire x
بلوس باش يكون هو منين لقيت ا حسبت ليميت اف دو اكس موان ا اكس. دونك مين تحسب تلقى واحد لو نومبر ليميت اف دو اكس موان ا اكس في لانفيني، مين تلقى ان نومبر هذاك لو نومبر هو بي، يعني في لو كا ديالنا هو ان. دونك هاد لا دروات y إيكالا x بلس ان هي l'asymptote au voisinage, l'asymptote oblique sur au voisinage de plus l'infini. Voisinage de plus l'infini. غير نوليو نلاحظو هنايا واحد الحاجة، منين حسبنا ليميت اف دو اكس au voisinage de plus l'infini لقينا plus l'infini. Donc f de x tend vers plus l'infini و x tend vers plus l'infini، يعني x راه بوزيتيف و f de x بوزيتيف. قلنا ندير واحد الكروة هنا، وفي هاد لا ريجيون هادي في هاد لو غوبير منين نكونو هنا راه الاكس بوزيتيف و الاف دو اكس بوزيتيف، يعني ملي تمشي تحسب ليميت اف دو اكس على اكس دائما او فوازيناج دو بلس لانفيني ما يمكنش تلقى واحد لو نومبر نيجاتيف، يعني هاد الأ ما يمكنش يكون نيجاتيف ولا ما يمكنش يكون موان لانفيني. دونك إلا لقيت موان لانفيني ولا ان نومبر نيجاتيف فيريفي الحساب ديالك راك غلط في شي بلاصة. علاش؟ لأن قلنا راه إكس طون فيغ بلس لانفيني و اف دو إكس طون فيغ بلس لانفيني، يعني راك في هاد لا ريجيون وفي هاد لا ريجيون فيها ألا فوا لي زيكس بوزيتيف و لي زيكراك يعني اف دو إكس تا هما بوزيتيف. دونك اف دو إكس سور إكس أو فوازيناج دو بلس لانفيني خصك تعطيك يا إما زيرو ولا واحد لو نومبر بوزيتيف ولا بلس لانفيني. دونك وإلا خرج لك هاد لو نومبر هنا نيجاتيف عرف بلي لا دروات مي غيترسم في هاد لو كود، وانت ديجا راك داير واحد الكروة هنا، دونك غادي تلقى مشكل في ليكزارسيس. الوغ ليميت عندنا كملنا لانتربريتاسيون في بلس لانفيني. دابا غادي نمشيو لا ليميت او فوازيناج دو موان لانفيني. لقينا بلي ان ليميت اف دو اكس او فوازيناج دو موان لانفيني لقيناها كتساوي موان لانفيني. ليميت في موان لانفيني لقيناها موان لانفيني. واش كاين اون برونش انفيني؟ كاينه. واش نقدروا نخرجوها دابا؟ ما نقدروش، على ان بجوج اكس اي اف دو اكس لي دو طوند فيغ لانفيني، دونك ما نقدروش نخرجوا لا برونش انفيني. اشنو خصك دير؟ تعاود ديك الخدمه اللي درناها قبل، يعني تحسب الليميت اف دو اكس على اكس. دونك تحسب ليميت اف دو اكس على اكس. نعاودو نديرو نفس الشرح اللي درناه بالنسبه لهادي. هنا اكس راه طون فيغ موان لانفيني، اف دو اكس راه طون فيغ موان لانفيني، يعني في لو غوبير راك غادي ترسم لا كورب هنا في هاد لا ريجيون. دونك في هاد لا ريجيون فيها لي زيكس نيجاتيف و لي اف دو اكس، يعني لوردوني حتى هو راه نيجاتيف، يعني اف دو اكس على اكس من تحسبها هنا نيجاتيف وهنا نيجاتيف راه خاصو يخرج لك واحد لو نومبر كي بوزيتيف. دونك غادي تعاود نفس الخدمه اللي درناها هنا، توجور ما كاين اوكان شونجمون، غادي تخرج لك ان. دونك هاد الان هو هاد الان الي ديفيرون دو زيرو. دونك هاد الان هو ا. حسبت ليميت اف دو اكس على اكس، دونك قلنا كاين 3 كا، يا اما لانفيني ولا زيرو ولا ان نومبر. خرجت لك لانفيني انتربريتاسيون، خرجت لك زيرو دير لانتربريتاسيون. بيان سور هاد لي زانتربريتاسيون غادي نقولهم من بعد. خرجت لك ا، حنا راح نتريتيو غير هاد لو كا هذا. خرجت لك ا ديفيرون دو زيرو، دونك هذا ا غادي تمشي تحسب ليميت اف دو اكس موان ا اكس voisinage de moins l'infini. Donc غادي تحسب ليميت دو اف دو اكس موان اكس، لان ا هي 1 موان اكس au voisinage de moins l'infini. دونك ليميت اف دو اكس موان اكس هذه هي اف دو اكس موان اكس. غادي تعاود نفس الكالكول، وفي التالي غادي تخرج لك هنا اكس كاري موان اكس موان زان سور اكس كاري. بولينوم هنا بولينوم، دونك سيت اون فونكسيون راسيونيل. تاخد اكس كاري مقسوم على اكس كاري وتسامبليفي حتى هي غادي تخرج لك
1. دونك غادي تكون عندي نفس الانتربريتاسيون. هادي شكون هو؟ هذا هو بي. دونك شنو غادي تقول له؟ غادي تقول له بأن سي اف حتى هي admet une asymptote oblique pardon, d'équation. دونك l'équation شنو هي اللي غتكون عندي؟ هي نفس l'équation اللي لقيناها قبيله oblique l'équation. انا تحت في القنت ديال الاخر لاباج. دونك l'équation y égale ax plus b ولقيناها 1 و b لقيناها 1. دونك y égale x plus 1 au voisinage de moins l'infini.